هل حقا تشتاق إليه؟ ترجو أن تسقى بيديه؟ أرغم أنف الظلم وقلها، هل صليت اليوم عليه؟ السلام عليكم البنات، ان شاء الله تكونوا بخير. نعتذر هذه الخطرة على الغيبة اللي طولتها عليكم. لا غالب كان عندي مشكل عندي في الميكرو تاعي في جهة الحاسوب. لا غالب هذيك هي. اليوم راني وليت. ان شاء الله غادي نديروا مع بعض سلطة تاع الابلي، هذا القمح بالسوريمي. غادي ندير لكم نوعين تاع سلطة، غادي ندير وحده بالروز وحده بهذا الابلي. هذا راه ينباع، راه متواجد. هذا راني درت الماء تاعي يغلي هنايا، ندير المقدار اللي بغيته، ندير على حساب كاس ولا نستنى تاعي الماء شوية يزيد شوية يغلي وندير فيه الابلي بالملح يغلي. نبداو بسم الله. نعبر انا على حسب هذه خاطرش هو زاكي هكا، نديره يغلي في الماء ونزيد له الملح، ندير شوية ومن بعد نشوف. هو الابلي تاعنا طاب، ها هو ما يديش وقت بزاف، واحد 10 minutes هكا. ها هو كيفاش يجي دروك. لقيتها خاصة شوية ملح، غادي نزيد له شوية تاع الملح هكا، نديرو له شوية thon à l'huile اللي عندك، له شوية تاع ال maïs، وشوية تاع المايونيز اللي درتها في الدار كيما نداري. فتت هذاك ال thon شوية ونخلطو كامل مع بعض. نزيد شوية مايونيز. غادي ندير في هاد la boîte باش يجيني هنايا rectangle مستطيل. هيا نعمر بسم الله. راني دهنتها بشوية زيت باش ما تلصقليش كي نديموليها. نعمرها مليح. نحكم الطبسي تاعي اللي باغي ندير فيه كيما هكا، نشوف وين البلاصة اللي باغي نديرها. انا باغي نديرها في الوسط هكا، نديرها شوية في الفريجيدير يبرد ونعاود نولي. ندي هاد السوريمي تاعي هنايا نحله، دايرين كل وحده في sachet، نحله كيما هكا، نقطعه des carrés كيما هكا. وجده باش نزين به. ها هي ديموليتها هنايا بعد ما بردت، ندير لها شوية تاع la mayonnaise من الفوق، هاي بشوية نسعفه باش ما يتفتتليش. دروك نحكم surimi تاعي. هاد السلطة سموها سلطة الشطرنج. هكا ان شاء الله تكون الصورة باينه. نحكمو وحده على الجهة هذه ال rose، وحده على هذه الجهة البيضاء. علاه سموها سلطة الشطرنج؟ هذه من ابداع اختي ربي يحفظها، مبدعة في السلطات، عندها واحد الافكار روعه. نديرو وحده بوحده وحده بوحده حتى لين نكمل. نعاود منا هنا البيضاء، هنايا ندير تحتها ال rose هنا هاك. هاد ال surimi طايب fumé هكا، هاد الحوت، ونبدا ندير وحده بوحده حتى لين نكمل. نعاود هنا درت البيضة هنا تحتها ندير ال rose. دائما كي شغل نخالفو باش تجينا كيما الشطرنج هاك، وحده بوحده. نحاولوا نرصوهم مليح هكا. ها هي السلطة واجدة، ما درت لها والو، زدت لها غير شوية salade هنايا verte، سلطة خضراء وشوية طوماطيس، ما باش نديرها chargée، غير سلطة خضراء وهاد الابلي باش تجينا خفيفة. دروك غادي ندير la vinaigrette. نديرو 3 مغارف زيت زيتون، مغرف خل، نجيب مغرف، ندير 3 زيت زيتون وحده. تبغي ديري مثلا، كاين اللي ما يبغيش بنه تاع الزيت يدير زيت زيتون، يدير زيت عادي. دير مغرف تاع خل، شوية مايونيز وشوية موطار، كي ربع مغرف هكا. ندير la vinaigrette. من بعد كي نبغي نحطها نسقيها هكا، نخلطها هاد la vinaigrette تجينا بنينه. نخلطها مليح، وكي نبغي نقدمها نخلطها بهاد la vinaigrette. دروك نفوتو للسلطة الزوجة اللي باغي نديرها لكم. دروك نفوتو للسلطة الزوجة. انا غليت هنا شوية روز، قطعت له شوية cornichons، شوية maïs، ندير له شوية مايونيز، بسم الله، نخلط. نعمر في l'emporte-pièce هنايا تاعي في الوسط هكا، نشده باش ما يبوجيليش. نعمر مليح. نضغط باش يجيني ال motif تاعي باين. هكا هنا هكا نزيد نضغط. كيما هكا نديرها هذا هنايا، نديره شوية يبرد. قبل ما نديره يبرد ندير له شوية مايونيز، ندير له شوية مايونيز هنايا من الفوق تشده كيما la colle. نديره يبرد. البيض تاعي قسمته على زوج حبات بيض اللي بغيتي. ندير الصفار هنايا في الغرفيه، هيا هكا. نزيد له طون الويل، شوية مايونيز، ونخلطهم مع بعض. باش نحشي بيهم هذا البيض. بهاد l'emporte-pièce اللي درت به الروز طبعته هنايا في الفرماج هذا تاع الساندويتش، طبعت على حساب هذا ال cœur. غادي نديره هنايا من الفوق نزين به باش يجيني نكد ال cœur تاعي. درت هنايا هذيك الكريمة اللي خلطتها في la poche. نستف البيض تاعي المحشي، ها هو. بهاد الفرماج هادو درت لهاد les cœurs صغار à côté كيما هكا. هاهي انا درتهم هنايا à côté، ستفتهم هكا. وهذيك الفينيغريت اللي درناها سقي بها هذه، كنبغي ندير نقدم نسقي هاد la vinaigrette. ان شاء الله يكونوا عجبوكم الوصفات تاع اليوم كما طلبوا مني مشتركاتي الغاليات، وصفات تاع les salades. مازال ان شاء الله يا ربي، عفوا، مازال ان شاء الله يا ربي نديروا وصفات اخرين ان شاء الله تاع les salades. ان شاء الله برك يعجبوكم الوصفات وتتفاعلوا مع les vidéos وتكون مشاهده كاملة ان شاء الله باش تدعموني كما العادة. والسلام.